السلام عليكم متابعين والمتابعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، وعواشركم مبروكه، ولا يدخل عليكم هاد رمضان بالصحة والسلامة والعافية والهنا والرزق وباي حاجة كتمناو يا ربي. اليوم ان شاء الله جيت وجبت واحد الموديل ديال قفيطنات رمضان تلبسوه في الدار. صراحة قفيطنات رائعين، اكثر من رائعين، لا في الثوب لا في الخدمة. ما نقولش لكم كيفاش دايرين، راسي حمقوا يعني جليبات، دوك حتى انا جليبات قفيطنات. ها نتوما كما كتشوفوا كيفاش كيجيو، غتقدروا تكونوا كتشوفوا ولا والو، كيجيو زوينين في اللبسه وفي الصيله ديالهم زوينة، والتويب ديالهم حتى هو غزال ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا.